قال لك هذا واحد خاينه اشبعان عياقه وغادي وكيتبومبا في الطريق، وشوية هز راسو الفوق هي تبان لي واحد الدريه بوقوصه وهي تفسفس عليه، والسيد ما تيقش راسو وطلع عندها عجاجه في الدروج، وملي وصل لعندها احلات ليه الباب ودخل، وهي تسد الباب وحيدات منه الساروت وجبدات ليه واحد الدوبرمان من وراها، والسيد وحالو هو يجبد لها بسطامو وبدا كيوريها في شي تصاور ديالو ملي كان صغير، وهي تجر لي واحد السلة ديال الحوايج وقالت ليها اطلعهم من السطح، والسيد طلع للسطح وبغى يسلت والو ما كاين فين، والسطح فيه شي 20 étage واعلى عمارة في ال secteur، وطلو هو يبان لي واحد خاينه دايز، هو عيط ليه وجاوبو داك السيد وقال ليها كيف جاك الدوبرمان، وخونا هو يتخلع وقال ليها اواه وكيفاش عرفتيها، هو يقول ليها ورا انا اللي صبنت 100 دمدومه. قال لك هادي واحد البنت فيها العياقه بزاف، وفين ما كتخرج مع صاحبها كيعرض عليها ويبغيو يتغداو في واحد السناك، وهي كتقول ليها non merci راني يلاه تغديت في واحد ال restaurant de luxe. واحد النهار كانوا غادين وكيدويو وهي تبوع واحد جوج حبات ديال العدس، هو يقول له واش هادو واش عينين الكروفيتو. قال لك اسيدي هذا واحد مول الحانوت زقرام وخلى ولده في الحانوت، وملي رجع هو يلقاه كيشوف واحد القرعة ديال شابوان، هو يقول لها اليوم كتشوف فيها وغدا غتغسل بها، هو يشدو وقر عليه راسو، وفاش شافتو مو عاود لها شنو طرا، وهي تقول لها عندك الزهر وليدي اللي ما شفتيش القرعة ديال كولغيت، اما كنا حيد لك سنانك. وقبل ما تكملوا الفيديو ما تنساوش كيف من العادة اخوتي اديروا لي ديك j'aime الفيديو وكتبوا لي شي تعليق زوين وعا باش تدعموني وصاف، وفرجه ممتعة. قال لي كذا واحد الاستاذ سول واحد التلميذ قال لها اشنا هو الاصل ديال المغاربة وليد، هو يقول لي التلميذ الاصل ديال المغاربة استاذ هو اغريقيون، هو يقول لي الاستاذ وباش عرفتيها، هو يقول لها حيت غارقين في غلاء الاسعار وغارقين كريديات وغارقين في الفقر وغارقين في الماء والضوء، وفاش كيبغيو يحرقوا كيغرقوا في البحر، وداك الشيء علاش اصلهم يغرقيون من الاغريق. ايوا وقال لك الاستاذ احس بالجواب بحال الا صحيح، هو حط لي 20 ل 20. قال لك هذا واحد السيد جاه الجوع وهو يدخل لواحد ال restaurant، المهم السيد ملي ريح بقات كتشوف فيه واحد السيدة، وشوية وهي تجي عنده وقالت لها سبحان الله كتشبع لولدي الله يرحمه، هو يقول لها سبحان الله، وهي تقول لها واش تقدر عافا وليدي دير لي واحد الطلب، هو يقول لها واخا وإلا قدرت عليه، هي تقول لها قول لي عا بسلامه الوالدة ملي يكون خارجه، هو يقول لها صافي واخا طلبتها رخيصة. والسيد ملي شافها خارجه وعلى نيته هو يقول لها بسلامه الوالدة، وشوية عيط على القرصون وقال لها اشحال عندي، هو يقول لي القرصون عندك 1000 درهم، هو يقول لها اواه ودير اش هاد 1000 درهم، هو يقول لي القرصون عشاك وعشا امك. قال لك هادي واحد المراة كانت مريضه ومشات عند الطبيب وقال لها اما فيك والو الشريفة. وملي رجعت للدار هي تسول بنتها، قالت ليها واش لقى عندك شي حاجة؟ وهي ترد على امها، قالت ليها هيا بنيت القى عندي 200 درهم وداليا. قال لك هادي واحد المرأة افاقت بالليل وما لقاتش راجلها حداها، وهي تنوضو ولبسات بينوارها ودخلت للكوزينه، وهي تلقى راجلها واقف حدا البوطاجين وشاد في يدو كاس ديال القهوة، وبقات كتشوف فيه وحتى شافت الدمعة نزلت ليه من عينو، وهي تمشي عندو سولاتو، قالت ليها مالك؟ هو يقول ليها واش عقلتي على بك فاش قال ليا الا ما تزوجتش بك غادي ندخل الحبس 20 عام؟ هي تقول ليها هاي راني عقلت. هو يقول ليها ايوا كون صبرت ودخلت اكون راه اليوم غادي نخرج منه. قال لك هذا واحد السايح اجنبي ركب في واحد طاكسي مغربي، وقال ليها اديني عافاك لاحسن بلاصة في هاد البلاد، او هو يرجعوا للمطار. قال لك هذا واحد جوج مخطوبين وكانوا جالسين في الجردة مورا المغرب، والولد هو يجبد القرو باش يكمي، ويا تحيدوا ليه البنت ورماتو، ويا تقول ليها راني نخاف عليك يا حبيبي، وهو يهز راسو للسما وقال ليها واش شفتي داك القمر؟ وهي بكل فرح جاوباتو، قالت ليها ايه شفتو. هو يقول ليها الا باقي تعاوديها غنضرب امك حتى توصلي ليه، الله يتبعك البلا. قال لك هذا واحد الفاسي سولوه، قالوا ليها اش كيعجبك في المرأة؟ هو يسا واحد شوية ويقول ليهم واش المرأة بالدجاج ولا المرأة باللحم البرعو؟ قال لك هذه واحد الفرنساوية قالت لواحد 3 ديال الدراري اعطيوني اصغر حيوان في العالم، هو يقول له الاول دبانة وهي تقتلو، وجا الثاني قال ليها كاين واحد الحيوان اسميتو السقسق وكيدخل في الودن ديال البنادم وصافي، وهي تقول ليها انت ما غاديش نقتلك. هو يجي الثالث وقال ليها كاين واحد الحيوان السادة سميتو البقبق وكيدخل في الودن ديال السقسق، ايوا وهي تقتل الثاني. والى هنا قد سلينا حلقات اليوم، والى عجبكم الفيديو ضحكتوا شوية اما تنساوش ديروا لي ديك j'aime الفيديو وتكتبوا لي شي تعليق زوين، وديروا abonner للقناة باش يبقى يوصلكم كل جديد، ودوزوا بخير. Au revoir.